حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عملت كنافه بطريقه حلوه قوي. بأبسط الطرق، وكمان يعني حاجه سهله جدا. تابع معايا للاخر، وما تنسيش تحط اللايك واشتركي معايا في القناه لو لسه ما اشتركتيش. وتعالى اقولك ازاي تعملي كنافه في البيت تطلع معاكي حلوه، ولا هي ناشفه ولا هي طريه، حاجه وسط. وكمان ازاي تعملي الشربات بتاعها مظبوط على قد الكمية اللي انت هتعمليها. لو انت هتعملي نص كيلو هقولك هتستخدمي قد ايه شربات، هتعملي كيلو هتستخدمي برضو قد ايه شربات. فيعني احنا هنعمل حاجة، بصوا، مظبوطة على الشعرة. تابع معايا، وكمان ما تبخليش عليا باللايك، وهقولك هنعمل ايه بالظبط. ده كده بصي منظرها عامل ازاي، وطعمها تحفة. ولا هي مسكرة قوي، ولا هي ناقصها سكر، ولا اللي هي تحسي كده اللي هي سكرها يعني يخلي الواحد ما يقدرش يبلعها. فهنعملها دلوقتي مع بعض، وما تنسيش اللايك. عايزه اوريكي طراوتها قد ايه من جوه ومن بره. مش ناشفه، يعني هي حاجه هشه، وكمان يعني طعمها تحفه. زي ما انتم شايفين معايا كده. ولا تقولي لي بقى كنافه بتاعت مين ولا مش بتاعت مين، بتتعمل في البيت بطريقه حلوه. صدقيني هتاكليها يعني، ولا هتقولي بتاعت بره. اهم خطوه قبل ما بنبدا بالكنافه لازم نعمل الشربات. ليه؟ لان الشربات بتاعها لازم يكون بارد، والكنافه سخنه. طبعا انا هعمله اول حاجه وهركنه على جنب، او هنحطه في التلاجة على ما الكنافه تتعمل. دلوقتي انا معايا المقدار بتاعي، مقدار نص كيلو كنافه. نص كيلو كنافه ياخد قد ايه؟ انا حبيت اوريك ان الحله ما فيهاش ولا نقطه ميه، ده برضو سر لنجاح الشربات. لازم تكون حلتك نظيفه ما فيهاش نقطه ميه. لو فيها ميه نشفيها بمنديل. الكنافة بتاعتي لو هي نص كيلو أنا هستخدم كوبايتين من السكر. كوبايتين من السكر هنحط عليها ايه؟ أنا بقى مش عايزة الشربات التقيل قوي قوي اللي يخلي الكنافة معايا ناشفة. خلي بالك، الكنافة بتنشف قوي منك وتحجر منك لما بتكون الشربات بتاعك تقيل. فأنا هنا مستخدمة وسط، يعني عاملة كوباية وربع من المية على كوبايتين من السكر. كوباية وربع او كوباية ونص، يعني كده مظبوط قوي، تخلي معاكي الكنافة ولا هي طرية ولا هي ناشفة. فيعني كل ما تكون الكنافة عايزاها طرية، ما تخليش الشربات بتاعك يعني تقيل، لا، وسط، تبقى الكنافة معاكي حلوة، وكمان طعمها يبقى حلو. دلوقتي انا حطيت المقدار بتاعي اللي انا قلتلك عليه، مش هاجي جنبه ولا هنقلب فيه ولا اي حاجة، علشان ما يسكرش منك لما يجي على ايه، الاطراف بتاعة الحلة. كده انا هسيبه كده. دلوقتي هنحط ايه؟ ولا هنحط ليمون ولا هنحط اي حاجه. بصي لو تلاحظي انا بقلب منه النص، ما باجيش على حرف الحله، علشان مش عايزاه يسكر معايا. انا مش هقلب فيه تاني، خلاص. انا هشيل دلوقتي المضرب، وهقول لك هنعمل ايه. هنسيبه على نار عاليه عادي زي ما احنا بنحطه. يغلي معاكي او الغلوتين تلاتة، وتحسي ان السكر داب معاكي ما بقاش فيه سكر. هنعمل ايه؟ هننزل بنص ليمونه زي ما انتوا شايفين معايا كده اهو. كده غلى معايا، وكمان السكر داب، اتأكدت بالسكر داب. نزلت بنص ليمونة، نص ليمونة كاملة بس. فما تحطيش الليمون من الاول، احنا بنحطه اول ما بيغلي الغلوتين بتوع الاولانيين. طب مدة سوى الشربات بتاعي بتاع الكنافة، الشربات كله بتاع الكنافة من اوله لاخره، من اول ما بحطه على النار كله 10 دقايق. فيعني حاولي ان هو ما تكتريش عن كده، عشان ما يتقلش معاكي بالزياده ويسكر معاكي. فانا دلوقتي اول ما غلي معايا اول غلوتين، هحسب في الوقت بتاعي، يعني ابص في الساعه نحسب 8 دقايق كمان. ده كده يبقى شربات معاكي مظبوط. بصوا ما فيهوش اي حاجه. هنحط اخر حاجه قبل ما بطفي بدقيقه ولا حاجه ولا بدقيقتين، انا بحط الفانيليا. فكل حاجة ليها ترتيبها علشان أحس بيها. الفانيليا بحطها في الآخر، ما بحطهاش من الأول، علشان أنا أحس بريحتها وطعمها في الأكل، يعني علشان أحس بيها من أولها، يعني الريحة بتاعتها هتروح.
ده أنا خلاص الشربات بتاعي خلص وحطيته في التلاجة عشان يلحق معايا يبرد. هجيب الكنافة بتاعتي نص كيلو. انا طبعا الكنافة دي طازة ملحقتش ان انا احطها في الفريزر. هنتصرف طبعا يعني. اي واحدة جوزها جاب لها كنافة مش هتلحق ان هي تحطها في الفريزر. عايزة اكلها طبعا على طول. فاحنا كستات بيوت شاطرة بقى هنعمل هنعمل الكنافة بتاعتنا على طول. نخلص الشربات الاول وبعد كده بجيب الكنافة بتاعتي بحطها في طبق واسع وافضل اقطع فيها. مش هقطع اللي هو اعملها صغير قوي، لا. انا مش عايزه افرمها برضو في الكبه. مش عايزه احس ان هي عامله زي البودره معايا. لا، انا هعملها على ايديا بحيث ان انا افرطها من بعض وهقطعها واظبطها معايا. دلوقتي انا هحط بحط كمان من الشربات. انا عندي شربات من الاول حطيت معلقتين ده بدل السكر. يبقى بدل السكر هنحط بدل السكر بودر. لو ما عندكيش سكر بودر هنحط من الشربات التقيل دوت. ما عندكيش الشربات التقيل هنحط معلقتين من العسل. في حاجة من التلاتة، يا عسل يا شربات تقيل يا هنحط هنحط السكر البودر. حاجة من التلاتة دول. ليه بقى هنحط الحاجات ديت كده؟ انا بقولك ان الكنافة كلها قطعتها في فيديو جه قبل فيديو، معلش في لخبطة شوية. آه، فكده انا زي ما انتم شايفين كده مفرطاها معايا قوي اهيت. خلاص وصلت لاخر الكنافه يعني خلصتها كلها زي ما انتم شايفين. هعمل هنزل بكميه السمنه بتاعتي. بقى الكميه المناسبه لو في حد مش عارف الكميه المناسبه؟ يعني الكميه المناسبه لنص كيلو من الكنافه هنحط كوبايه لكوبايه وربع من السمنه. مش سخنه، لا، هي متدوبه بس سايحه علشان اقدر افرطها مع الكنافه بس. فهي من كوباية لكوباية وربع، ده المعيار المظبوط للكنافة. نص كيلو كنافة. ليه بقى؟ لأن الكنافة لو ما اتظبطتش وما خدتش المعيار المظبوط للسمنة هتنشف منك في الفرن وهتبقى مش حلوة. كنافة يعني يعني سمنة ويعني شربات. فلازم نديها حقها. لازم تاخد حقها بالظبط علشان تديكي طريقة في الآخر تبقى ناجحة وكمان تديكي طعم كويس اللي انت عايزاه. هفضل بقى اقلب حلو قوي لغايه ما احس ان الكنافه بتاعته كلها اتشربت من السمنه. زي ما انتم شايفين كده اهي، هي باينه اهيت ان هي بصوا مبلوله خالص من السمنه وما فيهاش حاجه ناشفه، كلها اتعملت. يبقى حطينا الشربات معلقتين 3 من الشربات التقيل على الكميه المناسبه من السمنه وهقلب. ما فيش الشربات زي ما انا قلت لك، معلقتين 3 كده من السكر البودر. كده خلاص قلبتها كلها وحطيت الكوبايه وربع. اجيب الصينيه بتاعتي اللي هتاخد المقدار بتاعي. دي صينية الوسط، نص كيلو عملتها في صينية الوسط، ما كانتش عالية ولا حاجة. أهم حاجة في الصينية في الأول لازم نبطنها بالسمنة حلوة قوي. ومش سمنة سايحة يا جماعة، سمنة بتكون ولا هي سايحة ولا هي جامدة، في الوسط برضو، علشان نقدر نفردها وتبقى باينة معانا كده في الصينية من تحت. ودي اللي هتديكي لون حلو للكنافة بتاعتك من تحت. لازم ان انت تديها طبقة حلوة قوي من السمنة. ما تستبخليش كده فيها ولازم تديها حتة حلوة من السمنة. هنفرد بقى الكنافة زي ما انتم شايفين كده، نديها طبقة من تحت ونفردها حلو بايدينا علشان ما تبقاش مكتلة في حتة ورفيعة في حتة. فهنحاول نفردها حتة حتة كده لغاية ما نحط نص الكمية من تحت. عايزة تعمليها سادة هتحطيها كلها عادي، بس انا هحط في النص شوية مكسرات كده كانوا عندي فقلت احطهم. واهم حاجة من المكسرات والكلام ده كله ان انا ادوس على الجزء اللي تحت دوت حلو قوي بصينيه اصغر، بايديا، بظهر كوبايه، باي حاجه. اثبته في الصينيه بحيث انه متحركش كده وتبقى ثابته معايا. لازم نضغط عليها حلوه قوي. فيعني لنجاحها برضو لازم نضغط عليها ونثبتها كده تبقى حلوه معانا. ما تبقاش مفرطه كده لما اجي اقطع القطعه تبقى القطعه بقطعتها. كده انا ثبت الجزء اللي تحت زي ما انتم شايفين كده. هنحط بقى زي ما انتم شايفين كده هنحط شوية المكسرات اللي عندك ايا كان يعني. هنا عندي زبيب وشوية جوز هند كانوا عندي فقلت احطهم. فحاجة زي كده برضو بتحليها زي ما انتم شايفين كده. انا حطيت الكمية بتاعتك، كترت قللي براحتك برضو، دي حاجة ترجع لك. هنزل بقى بالكمية الباقية للكنافة.
زي ما انتوا شايفين كده معايا. احاول ان انا انصصها نص تحت ونص فوق، واحاول ان انا اداري بيها الجزء اللي فوق كله علشان ميبقاش حته تخينه وحته رفيعه. زي ما انتوا شايفين معايا كده، هنداري بيها كل المكسرات بتاعتنا ديت. هنحاول نوزعها حلو ونبططها برضو حلو ونضغطها حلو علشان تبقى معايا مظبوطة وتطلع القطعة زي ما انا قلتلك سليمة. ما يبقاش النص التحتاني فاصل عن النص الاولاني اللي فوق، يبقى القطعة بقطعتها زي ما انتوا شايفين كده. احاول بقى اوزع بقى واساوي وابططها كده وان انا اضغطها في الصينية زي ما انا قلتلك، وتطلع معانا شكلها متناسق وشكلها حلو قوي. هوريها لك برضو شكلها في الاخر يبقى عامل ازاي. اعمل بايديا كده. فزي ما انتوا شايفين كده احاول اخليها حلوة معايا من الوش. هعمل ايه تاني بقى؟ هقولك هنعمل ايه تاني. واحاول بقى انضف الصينية من بره علشان ما تتحرقش معايا اي حاجة في الفرن. فزي ما انتوا شايفين كده خلاص وصلنا للصينية. خلاص خلصت معايا عشان تبقى جاهزة معايا تتحط في الفرن. نكون مسخنين الفرن برضو من الاول. خطوة كمان مهمة، هجيب سمنة احط بقى بالفرشة كده بتاعتي من على الوش. هتقولي لي هتعمل ايه؟ برضو هتديها لون حلو طبعا وتخليها حلوة. فاحاول اديها كده معلقتين 3 من السمنة زي ما انتوا شايفين كده من على الوش، متسيحين كده بفرشة بمشي على الوش بتاعها. دي برضو خطيرة جدا حلوة. ولما تيجي تقلبيها للناحية التانية هنحط برضو سمنة في الصينية من تحت ونيجي نقلبها على الوش التاني عادي. او لو انتي مش عايزة تقلبيها وعايزة تشغلي الشواية برضو براحتك، يعني كله في الاخر بيوصل لنتيجة واحدة. زي ما انتوا شايفين كده انا عملتها ازاي. كده حطيت الكمية بتاعتي خلاص. انا كده خلصت الكنافة بتاعتي خلاص جاهزة معايا تخش الفرن. واوريكي شكلها عامل ازاي. نشغل الفرن بتاعنا من تحت هنحطها في النص ومن تحت شغال بس. عايزة تكملي بقى شغلي شواية، او لو انت خدت لون منك خلاص ما تشغليش حاجة تاني، او هنقلبها لو انت عايزة تقلبيها فبراحتك. اوريكي شكلها دلوقتي لما تكون مستوية عاملة ازاي. لو وصلت معايا لغاية هنا حط لايك، وكمان ما تنسيش اشتراكك في القناة، طبعا حاجة بتفرحني، وتعليق حلو منك. ده كده شكلها بعد ما استوت. بص اوريكي انا لسه ما حطيتش شربات ولا حطيت اي حاجه. كده بص زي ما انتم شايفين كده ان هي ولا طريه ولا ناشفه، حاجه حلوه ولونها واخده لون تحفه. الشربات بتاعي طلعته من التلاجة اهوت، لسه مطلعاه علشان كنت ببرده وحطيته. بصوا السمك بتاعه ولا هو تقيل ولا هو خفيف. زي ما انتوا شايفين معايا كده حطيت الشربات بتاعي. هلاقيه طبعا اتشرب بكل سهولة ونزل لتحت. هوريكي تحت دلوقتي عامل ازاي، واخد شربات من تحت. اكمل بقى الكمية المناسبة. يبقى زي ما انا قلت لك ان دلوقتي لو هتعملي نص كيلو يبقى معيار المظبوط كوبايتين من الشربات، يعني كوبايتين من السكر بتاعي يتعملوا هو للشربات بتاعها. ده كده المعيار المظبوط. احاول بقى اسيبها واغطيها كده دلوقتي بصينية تانية او بورقة فويل او اي حاجة علشان تكمل الطراوة بتاعتها. بص عايزة اوريك الطرية قد ايه وطعمها تحفة، مقرمشة من بره وطرية جدا من جوه. خلاص انا دلوقتي غطيتها وسبتها تهدى شوية. الشربات بيكون بارد والكنافة سخنة عادي. احاول بقى ازينها باي حاجة. زي ما انتوا عارفين العين بتاكل قبل البق. جوز هند برضو كان فاضل عندي شوية فقلت احطه عليها كده. واوريكي دلوقتي لما اجي اقطعها يبقى شكلها عامل ازاي. ده كده لونها المظبوط، ما تكتريش لون عن كده. ده كده لونها حلو قوي. اللون ده جاي من ايه؟ من الشربات اللي احنا حطيناه او اللي انت هتحطيه مثلا السكر بودر، لونه كده بيبقى مظبوط. بس كده زي ما انتم شايفين معايا كده. فكده خلاص خلصنا الوصفة بتاعتنا. يا رب الفيديو يعجبك وطريقة الكنافة بتاعتي تعجبك. احب اعرف برضو انتوا تعملوها ازاي وطريقتكم، وكمان تقولوا لي تعليق حلو منكم، واشتراككم في القناه بيبسطنا طبعا، واللايك بتاعكم الجميل. انا كده خلصت اهوت وسبتها هديت وبقت زي الفل معايا، وبقت حلوه معايا جاهزه للاكل. دلوقتي انا قطعت حته اوريكي دلوقتي شكلها عامل ازاي. زي ما انتم شايفين كده شكلها تحفه.
بصوا الشربات بتاعها باين من تحت ازاي، واصل ليها الشربات طبعا، واخده الكميه المظبوطه من فوق من تحت، مش محتاجه اي حاجه. بصوا طريه جدا، مش محتاجه ان انا اقعد ادوس عليها. هي مش مستحمله كمان السكينه اهيت، وهشه وجميله ومش معجنه من جوه. بس كده خلاص جاهزه معانا. يا رب الفيديو يعجبك. بصوا دايبه معايا من جوه اهيت، وكمان ناشفه من جوه، مقرمشه من بره، مقرمشه اهيت، مظبوطه معايا، وهتعجب كل الاذواق. بصوا اهيت، طعمها تحفه. يا رب تجربيها وتعجبك. وكمان اشوفك ان شاء الله بفيديو جديد، ومع السلامه.